السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم موقع، هذا الموقع يعطي خدمة انه يكشف لك اي حسابات مسجلة بنفس الاسم مالتك. رابط الموقع اسفل الفيديو. بعد ما تدخلون على الموقع طبعا تنتظرون، بعد ما تضغطون على الرابط تنتظرون 5 ثواني، تضغطون على skip ad. بعد ما تدخلون على الموقع تضغطون على get started، بعدين تبون sign in with Facebook، تكون صلاحيات للموقع. طبعا انا منطي صلاحيات سابقا. sign in with Facebook. شوي ضعيف مثل ما تشوفون. هسه دخل وقاعد يبحث عن اي حسابات مسجلة بهذا الاسم. ما تشوفون هذا اسم ما مسجل اي حساب. Oh, you have no new profiles to check. يقول ماكو اي حساب مسجل. Profiles بالبحث. استخدموا الموقع، ان شاء الله راح يفيدكم وتشوفون الحسابات اللي مسجلة باسمائكم او المزيفة. لهنا الشرح، كان معكم عبد الغرابي. لا تنسون like، subscribe، share، comment للمزيد من التحفيز. والسلام عليكم.